غدوة ان شاء الله، غدوة نروح انا. وين تروح وين؟ شوف والله ما تديني معك مدينة جديدة. وين نديك؟ والله والله ما نديك. شوفي نروح انا وسمير. وين سمير؟ انا يا وانا ما نروحش، يا والله نروح معكم. كبيرة. شوف انا والله راني شكلت انا راني قاعدة معكم هنا. وين شكلتي؟ قولي. ايه صحيح سكتونا. شوفوا يا جماعة شربوا قهوة، شربوا. قال لي قاع عرضهم كثيرين. شوفوا غدوة ان شاء الله نديكم في اللوطو تاعي ويا نروحوا في الكاميو، نروحوا كاع لمدينة جديدة هيا، وتما نشرو اللي راكم باغينه. قال لي كاع ارواح هنايا. انا ثاني من قال لي كاع ارواح. كديرين توشر. اسمعي عاودت يا دايما نهضر معاك يا واش تهضري معايا؟ الصباح نستغلهم نسمع شراهم يقولوا كاع وما عرفونيش بلي انا نطلع عليهم. شوفي روحي عند الكارة وقولها تعطيك القزبر. انا ما نطيش نروح نقولها والله ما نطيق. كي ما نطيقش هذا كي دايرين هذاك روشهم صباح مدازين الفطور. اسمعي انا ندير الطعام وصاي، انا ندير طعام، انا ما نبغيش طعام والله تاكلي طعام. اما ما نبغيش طعام أنا. والله تاكلي طعام. شوفوا ما كان لا طعام لا والو، نديرو تشيشه تشيشه. روحي طلبي عند، ما نطلبش عند الجاره، ما قلت لك ما تعطينيش الجاره. اسمعوا ما كان لا الاخر، نروحو دروك بيتزيريا وناكلو بيتزا صاي. وين بيتزا؟ عندك دراهم؟ انا عندي 5000، تعطيني انت 10000، سلفي 10. انا والله ما نسعى دور، والله يا دور ما نسعى في الجيب. نروحو يعطيني بالك كريدي، ما يعطينيش كريدي والله ما يعطيني كريدي. صاي شوفي عيشة، انا والله ما عندي دور، ما عنديش انا قسما بالله. او كي نديرو دروك صح. شوفي كاين حل، سميرة في الدار طلع علينا والله العظيم ما يدونيش معاهم بيتزيريا. شوفي يا الحاجة عيشة، شبيتي انا جيتي كاين حاجة. قولي قولي شاونا شكاين. هاو الاخرى ما سمعتيش. ايه مالها؟ واه عرفتها، اعطتني خيطها هذه البلوزة والله العظيم لا غادي نديها ونضرب النه نيشان نستغرب.